عاجل نوافيكم بآخر المستجدات. ورد قبل قليل في إطار مكافحة الجريمة المنظمة العابرة للقارات وحماية الجزائر وسيادتها، قد تم القبض على صراف آلي بتهمة التآمر مع المخزن على أمن واستقرار البلاد وإغراق الجزائر بالمخدرات. دراهم راهم في الحبس، راح يجبدهم، راح لهم بالوار باش يجبد دراهم من هادي. راهي غير هنايا ولا partout هادي؟ دير دير، كتر، دير ثلاثة، كتر. هادي تاع الحبس لازم تكسر لها. راه دير تأكيد. هاي شوف سيلونا هاي وفيها العاد خاوتنا. في الجزائر وماكل يعطونا الدراهم الكل. اصبر اصبر اصبر، ما تقلقش، تاع الحبس هذه تطول. ما فيهاش. فيها فيها. عطاتني الكونطا الدراهم. اصبر تشوف.